السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله كاينة مباراة الوداد مع المغرب الفاسي. هاد المباراة مهمة لفريق الوداد وجماهير الوداد من أجل الفوز بهاد المباراة اللي كلشي عوال عليها تكون انطلاقة ديال الوداد إن شاء الله من أجل الفوز وحصد النتائج الإيجابية ونسيان ديك المباراة اللي خسرتها وديك النقاط اللي ضاعت، وما جا ان شاء الله انتقالات شتويه. المدرب غيشوف الملاعبيه اللي خصو اللي يجيبهم واللي يمشيو في حالهم. شحال من واحد كينتظر السقوط للوداد اليوم، ولكن اللي بغيت نقول لكم اليوم باذن الله الوداد معها الجماهير ديالها اللي عاد تساندها وتكون انطلاقه باذن الله، وباقي ما ضاع والو باذن الله، وباقي ما مشى والو، ويكون خير ان شاء الله في الاياب. راه ما الا غلبت اليوم الوداد باش يبقى بينه وبين المتصدر 6 نقاط، 6 نقاط باذن الله يمكن لا الوداد تداركم في المباريات اللي ماجيه، ونتمنى يكون خير وما جا ان شاء الله غير الافراح والنتائج الايجابيه، وديما وداد.